سلام الله عليكم أو في قناة مطبخ أم لؤي. مرحبا بكم في قناتي. اليوم على بركة الله راح نحضر معكم بطاطا كوشة بطريقة جد بسيطة وتجي بنينة بزاف بالدجاج المحمر. هاد البطاطا راح تجي ما شاء الله في الذوق. تبعوا معايا فقط الطريقة وراح تنجحوا فيها بإذن الله. على بركة الله نبداو في عمل هاد البطاطا كوشة. كما راكم تشوفوا بطاطا قطعتها بهذا الشكل. عندي حبة بصل كذلك قطعتها، عندي شوية قزبر، عندي كذلك الدجاج افخاذ الدجاج، وعندي طماطم. وبالنسبه لي زيبيس عندي شويه تاع الثوم، عندي كذلك زنجبيل، وعندي شويه كمون، فلفل عكري، كذلك توابل الدجاج، وعندي شويه فلفل الكحل والثوم طبعا، وعندي ملعقه صغيره من لاموطارد، وعندي كذلك الزبده راح نجيبها لكم. لازم تكون بحرارة الغرفه. ملعقه صغيره تاع الزبده. كما راكم تشوفوا هادو هما المكونات اللي راح ندير بهم هاد الدجاج بطاطا كوشه. راح ندير تتبيله رائعه، تتبيله نخلطها مع الدجاج ومع البطاطا. يعني هذه طريقه، كاين طرق بزاف لعمل هاد البطاطا كوشه، وهذه من الطرق اللي نستعملها انا. كما راكم تشوفوا حطيت ملعقه صغيره من طماطم مصبره، ملعقه صغيره من لاموطارد، وملعقه صغيره كذلك من الزبده، وذوبتها بشويه تاع الماء. ومن بعد حطيت هذوك التوابل اللي راكم تشوفوا فيهم. الملح طبعا ما ننساهش، نحط ملعقه صغيره نعمرها تاع الملح. انا ما ملحتش كامل، يعني ما ملحت لا بطاطا لا دجاج، يعني راح نملح كلش مع بعض. نخلط هاد التتبيله كامل كما راكم تشوفوا. من بعد نجيب بول اللي راح نخدم فيه، يعني راح نخلط كل شيء مع بعض. هذه الطريقه ساعدتني بزاف وتجيب لي يعني البطاطا تاعي تجي بنينه بزاف بهذه الطريقه. كما راكم تشوفوا راح فقط ندخل هذيك التتبيله في الدجاج تاعي، ندخلها مليح كما راكم تشوفوا. من الاحسن اني نخدم هذه الخطوه من قبل، يعني راح نخدم كما انا راح نخدم هذه البطاطا كوشه راح نخدمها للعشاء. خدمتها صباح كما راكم تشوفوا، خدمتها تبلتها درت لها كل شيء وحطيتها في البلا، يعني كل شيء راه واجد. ونخليها حتى وقت ما نطيب، نشعل على الفرن ونطيبها. كما راكم تشوفوا نتبل مليح هذيك الدجاج بالايدي طبعا باش يدخل هذاك التتبيله هذيك تدخل لي في الدجاج. كما راكم تشوفوا الان راح نحط البطاطا. طبعا البطاطا نحطها في نفس البول اللي خدمت به، لاني راح نزيد نكمل كميه تاع التتبيله. كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. من الاحسن انه التتبيله نزيد نحط لها شويه تاع الماء باه ما تضيعليش. كما راكم تشوفوا راح نحطها كذلك في البطاطا، وطبعا نخلط بالايدي باش تدخل هذيك التتبيله، يدخل كل المكونات تدخل لي في هذيك البطاطا. كما راكم تشوفوا الان نزيد نحط البصل، راح يعطيني كذلك ذوق رائع للبطاطا تاعي كوشه. كما راكم تشوفوا وكذلك نزيد لها قزبر، يعني كميه لا باس بها من القزبر كنت قطعته. كما راكم تشوفوا نخلط بهذه الطريقه. من بعد نجيب بلا يدخل الفور كما راكم تشوفوا، نحط له بابي كويسون ونفرغ هذيك البطاطا عليه. كما راكم تلاحظوا الا عندكم بلا ما يلصقش تقدري تستغني على هذا البابي، لكن انا هذا البلا نخاف انه يلصق لي البطاطا، راح نحط هذا البابي. ومن بعد نزيد نحط الدجاج تاعي اللي كنت تبلته معاكم. كما راكم تلاحظوا بهذه الطريقه. انا هاد البلا مانيش راح نحط له حتى السوائل، يعني ما راح نحط له لا ما لا شيء، راح فقط نغلقه، يعني نغطيه بالبابي كويسون ونعاود نزيد نغطيه بالبابي الومنيوم ورايح نحطه في الفور. يعني راح يطيب على البخار، يعني راح يطيب ما شاء الله، وراح نشوفوا النتيجه كيفاه تكون، يعني نتيجه مرضيه. راح نحط كذلك كما راكم تشوفوا نزين في الاخير بحبه تاع طماطم وكذلك شويه تاع القزبر من فوق بهذه الطريقه. وهذا هو البلا تاعي كما راكم تشوفوا. نغلقوا بالبابي كويسون، نزيد نعاود بابي الومنيوم ونغلقوا ونخليه يطيب مده ساعه
ومن بعد نحي عليه الالومنيوم باه تتحمر لي هذاك الدجاج يتحمر لي، وراح نشوفوا النتيجه باذن الله لما يطيب. هذه هي النتيجه اخواتي من بعد ما حطيته في الفور. نحيت له هذاك البابي وخليته يتحمر طبعا من فوق، والنتيجه النهائيه كما راكم تشوفوا طبق بنين بزاف. هذا البطاطا في الكوشه بهذه الطريقه جا ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقه وتجربوها. وما بقاني غير نقول لكم اخواتي تهلاو في رواحكم، والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.